مايا، مؤخرا كمان قربانة بنتك كمان بيطلع من وراها مشكل. احتفلتي بقربانة كي وحطيتي صور على مبروك ال social لكي، ميرسي. ميديا. مبروك لك. ميرسي. الله يعيشها وتشوفيها هي عم تحتفل بقربانة ولادها ان شاء الله. ان شاء الله. ونزلتي صور من هالمناسبة لإلك مع زوجك السابق عباس ناصر. هون عم نشوف صورة أنت وكي. هيدا الإكليل اللي كان بدي إياه مع يا ريت الفستان قلتي لي، بعده عندي على بعده فكرة. موجود. كي مبسوطة فيه، حطيته بالراد. لا، احسن ما ننزع لها اياه. بس هالصور كمان اثارت الجدل والبعض شكك بمسيحيه كي كون والدها شيعي. شو يعني شكك بمسيحية كي؟ انا اذا بتساليني شخصيا ما في منطق بالموضوع، بس انا بدي اياكي انت ترد عليهم. انا عندي اساسا مشاكل مع انه ال social media بنمسك وبنكتب شو ما بدنا، مين ما كان. صح، كيف ما كان. وكيف ما كان، ومش كل الناس مخوله انها تكتب ويكون عندها ال background المطلوب كصحافه او كرجل بيفهم او كست انهم يكتبوا شيء هالقد بيمس بحرمه العيلة، الانسان، الدين، يعني عيب. اولا انا بفتخر باللي عملته، ثانيا اول ما انا اخترت وبين هيدا الزواج اني انا اليوم انه انا اليوم تزوجت اولا انسان من غير ديني، هيدا لحاله انفتاح، دليل انفتاح من على الآخر. من الميلتين يعني. بس هن المتزمتين اللي قالوا هيك يعني هيدا الانفتاح يمكن ما عجبهم من الاساس. مزبوط، يمكن هيدا الشيء بيرجع لهم لهم. انا بنت حقيقية بعيش حياتي الحقيقية مع حالي، ومش دائما بفرجي حياتي الحقيقية لكل الناس، بس بامور معينة لما بنتي بتكون هالقد عندها شيء حلو عم بيصير بحياتها، اقل شيء انه انا طلعه at least للناس اللي بحبوني، لانه انا بس بفكر بالناس اللي بحبوني، ما بفكر بهوليك الناس. فهيدا جوابا على عائلة فيها كل الأديان، هالقد متعايشة، هالقد بنتي منفتحة على كل هيدي الأمور. وأنا أم، وبتعرفي منى بالآخر الأم هي مدرسة هالولاد. صح. وأكبر شو ما دليل إنه عباس موجود يعني هيدا اللي بدي أقوله، سبقتني. عباس عباس طبعا، نحن عندنا اختلاف على هذا الموضوع. عباس، sorry sorry. لا قول. لا يعني هيدا بدي اقوله، انا كنت انه ما شافوا الشيء ال side ال positive انه بيا من الطائفة الشيعية واقف معها عم بيحتفل بقربانة بنته يعني عم صح يعني. تحية لانسان مثقف ومنفتح هالقد عن جد. وانا لو هيدا الموضوع ما صار على فكرة، ما فيه سجال وجدال واسئلة قبل، نحن هيدي الاسس المعينة لما اثنين بيتلاقوا من طوائف مختلفة بتصير، حتى لو ما كانوا بقى مع بعض بتكمل الحياة على نفس الاساس. عدم تعليقي على هذا الموضوع على ال social media هو جواب de un. de deux، قلت شيء، الام شو ما كانت بالعالم هي مدرسة هالولاد. يعني اليوم الزوج لو كان من حيلا دين ما بيقدر يقنع مدامته انه تربي مثلا اولاده على طائفة هي ما بتعرفها، ما تربت عليها. على كل حال، تحية لك واغنيه بصوتك وصوتها.